وعلى قال لي قول على لسانك، عبد السلام بلقشور يعلن رسميا نيته الترشح للانتخابات المقبلة لفريق الرجاء. ما يمكن ما فهمتينيش اش قلت. دابا راه ما بقيناش في النية. شي دابا ملي قلتيها انت وانا كنتيق وكنتيق فهمتي، كنعرفوا شي حاجة. لا انا نمشي معاك ابعد. شي ملي قلتي نيته الترشح لرئاسة، غير حيد نيته الترشح بيعتبرونا رئيس ديال الرجاء، وانا انا عارف اش كنقول. هو ما عرفتش دابا كيدير الانتخابات، كيفاش غيدير الانتخابات؟ دابا انت كتقول لي الجامعة بوساطه منها جابت شركة كبيرة وطنية اللي غادي تدخل في التسيير ديال الرجاء، واعتبر هذا هو الشق الثاني ديال ان مشيتي بعيد. لا ما مشيت لبعيد لا والو. انا مع السي محمد واش قلت له انا صافي حيد ديك نيته والترشح، انا كنعتبروا انه صافي ولا المرشح الابرز دابا لرئاسة الرجاء.